السلام عليكم. إذا نكمل سلسلة الدروس الخاصة بأولى علوم باك، وهو الدرس الأخير في برنامج السنة. الدرس بعنوان نضال المغرب من أجل تحقيق الاستقلال واستكمال الوحدة الترابية. يعني أولا يجب أن نمهد للدرس ونربطه بالدرس السابق، حيث رأينا أن في الدرس السابق المغرب معاهدة الحماية في 1912 كانت هناك مقاومة مسلحة في البداية انتهت في 1934، ونحن نطرح السؤال: ماذا بعد سنة 1934؟ هل انتهت المقاومة أم برزت مقاومة أخرى جديدة؟ إذن أولا ظهر منذ 1930 شكل آخر من المقاومة سمي بالحركة وطنية، أي مقاومة سياسية نوعا ما سلمية. نبحث في أسباب انبثاق هذه الحركة الوطنية، فنجدها أساسا أن السبب كان هو صدور الظهير البربري. الظهير البربري هي قوانين فرضها الفرنسيون، تفريق بين مناطق البربرية الأمازيغية التي لديها أعراف وتقاليد حسب المستعمر تختلف، كما يقول المستعمر، تختلف على الأعراف الإسلامي العربية، المكون الآخر العربي أو الإسلامي. إذا لاحظت الطبقة المثقفة أنها الظهير على الوحدة الوطنية آنذاك، وحرب بين قوسين على المكون الإسلامي أو الصفة الإسلامية للبلاد. إذن كان هذا السبب الرئيس في انبثاق مقاومة محلية، ولكن بطابع سياسي وبطابع حمله بعض المثقفين آنذاك. المثقفين كونوا مجموعة من الأحزاب، انتظموا في بعض الأحزاب في المنطقة. الاحتلال الفرنسي كان أول حزب تأسس كان حزب الكتلة العمل الوطني بزعامة علي الفاسي، محمد بن الحسن الوزاني وأحمد بلافرايج، وكلهم قدموا في هذا الإطار. هم طبقة مثقفة، طبقة سياسية، طبقة التي درست وتعلمت بعضهم في مصر إلى غير ذلك. قدموا برنامج إصلاحي سنة 1934. في المنطقة الاحتلال الإسباني أيضا انبثقت واحد الأحزاب، منها حزب الإصلاح الوطني سنة 1933 بزعامة عبد الخالق الطريس، وأحزاب أخرى كحزب الوحدة المغربية سنة 1937. برامج إصلاحية أو مطالب إصلاحية، بمعنى إصلاحات عامة على مستوى الإدارة، على مستوى الاجتماعي، على مستوى الاقتصادي والمالي، كلها تشترك في ماذا؟ أنه يجب المساواة بين المعمرين الفرنسيين والأهالي. إذن هذه الحركة الوطنية السياسية كانت لها مجموعة من الوسائل، من بينها صحف كصحيفة المغرب أو عمل الشعب بلغات مختلفة، فرنسية، إنجليزية، إسبانية إلى غير ذلك. كذلك بمدارس، كانت الوسائل لنشر القضية بين قوسين القضية المغربية آنذاك مدارس حرة، سواء في الدار البيضاء أو في تطوان أو غيرها. استعملت أيضا الحركة الوطنية المجلات والجرائد كما قلنا، وأيضا كان نشاطها خارج البلاد، خارج المغرب، من أجل نشر سواء في إسبانيا أو فرنسا بلغاتهم هناك، لنشر هذه القضية المغربية. سواء الأهداف ديال الحركة الوطنية تعرف بها كشف الوجه الحقيقي للسياسة الاستعمارية والتنديد والاستيطان الفلاحي. الدعوة، أحيانا كانت تلك الجرائد دعوات لمقاطعة بضائع المستعمر. وأيضا اللي مهم أن تلك الجرائد وتلك الوسائل دعت للاحتفال بأول مرة تحت نظام الحماية، الاحتفال بعيد العرش سنة 1933. سنرى هل اكتفت هذه الحركة الوطنية بمطالب الإصلاحية. جاءت إذن الحرب العالمية الثانية وغيرت نوعا ما من طموحات هذه الحركة الوطنية، خصوصا الميثاق الأطلسي الذي صدر 1941، خصوصا هذه المسألة هذه التي دعت هذا الميثاق الأطلسي بعد اقتراب نهاية الحرب العالمية الثانية، دعا إلى مبدأ حق الشعوب في تقرير مصيره. وهذا المبدأ ستتخذه الحركة الوطنية أو سيدفع بطموحها نحو المطالبة بالاستقلال. وهناك ظروف أخرى جاءت بهذه الحرب العالمية الثانية، مثلا الهزائم فرنسا ستضعف نوعا ما فرنسا، زيارة الرئيس الأمريكي في مؤتمر أو لقاء أنفا الذي أقيم 1943. إذن كلها ظروف ساهمت
في تحول الحركة الوطنية نحو الهدف الآخر اللي هو هدف الاستقلال. الآن هل فرنسا كيف ستجابه تطور فرنسا؟ كانت المجابهة أو الجواب الفرنسي كان قاسيا، كان عنيفا نوعا ما، حيث بمجرد أن أصدرت الحركة الوطنية وثيقة الاستقلال في 1944، وزد على ذلك تحرك محمد الخامس نحو طنجة والقيام بالخطاب الشهير فيها آنذاك في 1947، وحتى خطاب العرش سنة 1952، كلها فرنسا بالرفض. وبالتالي رفضت كما قال محمد الخامس، رفضت هذا الطموح المغربي بانتزاع هذا الثوب الضيق الخاص بالحماية، وأرادت ثوبا أوسع على حد تعبيره اللي هو الانعتاق والحرية. إذن كما قلنا فرنسا بطبيعة الحال أجابت على هذه المطالب وعلى هذا الجديد أو هذا التحول الحركي بجوابا قاسيا، خصوصا أن في 1952 سيزداد واحد العامل آخر اللي هو واحد الاغتيال نقابي تونسي. لماذا رغم أنه تونسي رغم نقابي لماذا أثر في الحركة الوطنية؟ أولا كان فرحات حشاد وهو ذلك النقابي التونسي كان يمثل الطبقة العاملة، وكان في بلاده تونس ناشطا أو نقابيا مناضلا. إذن عند اغتياله من طرف الفرنسيين في تونس تعاطف مع المغاربة وساهم بتأجيج مظاهرات في مثلا في الدار البيضاء، والدار البيضاء كنعرفوها ولا زالت اليوم هي مقر أو تجمع للطبقة العاملة. كل هذه الأمور من البداية ديال وثيقة الاستقلال مرورا بخطاب طنجة وبخطاب العرش وهذا الحدث ديال اغتيال هذا النقابي، كلها زيد على ذلك أحداث كاريان سانترا، كلها جعلت الحكومة الفرنسية آنذاك تقوم بمجموعة من الإجراءات العكسية. ومنها أولا قامت بخلع السلطان محمد الخامس ونصبت محمد بن عرفة في 20 غشت والشعب من خلال تشبثهم بالسلطان ورفضهم لنفيه. إذن بالموازاة مع ثورة الملك والشعب والرفض الأول لمطالب الاستقلال، قامت كما غنجاوب على السؤال ديال الحصة الماضية، قامت الحركة الوطنية بالانتقال إلى الأعمال الفدائية ونوعا ما رجوع الكفاح المسلح. إذن هذه النقطة اللي بغينا نميزوها على الكفاح المسلح الأول. كفاح مسلح ثاني نتج عنه تعنت الفرنسيين أمام المرحلة السلمية والإصلاحية. إذن هذا الكفاح المسلح جاء عبارة عن ماذا؟ جاء عبارة عن عمليات فدائية، هجوم على المعمرين، هجوم على مراكز الشرطة، هجوم على المؤسسات الفرنسية. الذي تأسس بمعزل الحركة الوطنية كان هو الآخر، جاء في 1955 في الخمسينيات كجواب على التعنت الفرنسي والانتقال وتعويض المهادنة بالمقاومة، المقاومة العسكرية، برجوع المقاومة العسكرية. إذن كلها أمور كفاح الحركة الوطنية عبارة عن عمليات فدائية أو جيش تحرير، كلهم هذه الأمور كلها ضغطت على فرنسا من أجل انتزاع الاستقلال. الاستقلال كان في 2 مارس 1956 وذلك بعودة السلطان محمد الخامس. هذا الاتفاق الذي كان قبل خروج إسبانيا من شمال المغرب في أبريل، إذا كان مارس استقلال المغرب، أبريل خروج إسبانيا ونهاية الحماية بصفة عامة. لكن بطبيعة الحال لا ننسى باقي المناطق الأخرى كيف ستلتحق هي الأخرى بالمغرب المستقل. إذن مراحل استكمال الوحدة الترابية كانت بالتدريج كما قلنا. المرحلة المهمة نجحت فيها الحركة الوطنية وجيش تحرير المنطقة الفرنسية التي كانت تحتلها الفرنسية، المنطقة الفرنسية، المنطقة الشمالية. باقي الآن لا ننسى أن باقي المغرب آنذاك لم ينعم بهذا الاستقلال، لكنه نجح في ذلك بالتدريج. إذن مراحل استكمال وحدة المغرب الترابي بعد الاستقلال 1956 كانت بالتدريج. سنة 1957 تم استرجاع منطقة طنجة الدولية. سنة 1958 تم استرجاع منطقة طرفاية. سنة 1969 تم استرجاع سيدي إفني. سنة 1975 وبفضل المسيرة الخضراء تم استرجاع منطقة الساقية الحمراء. وفي 1979 تم استرجاع منطقة
وادي الذهب بفضل بيعة محلية. إذا استكملت الوحدة الترابية. بقيت بعض المناطق باش نختموا الدرس. بقيت بعض المناطق اللي كنسميوها المناطق السليبة، منها مدينة سبتة ومنيليا اللي لحد اليوم لا زالتا محتلتان، وبعض الجزر اللي راه كاين الأسماء ديالهم في الملخص. كلها لحد اليوم لا زال طموح المغرب في استرجاع هذه المناطق. إذن هذه هي كان الدرس باختصار. إلى اللقاء.